عسلامة، معكم ليلى، أم لولدين، قبائلية عايشة في ضواحي باريس. اللي ما تعرفنيش، راني نقدم des routines، des bons plans، كل ما يخص الأم والمرأة الجزائرية عايشة في الغربة ولا عايشة في الجزائر. كيما راكم تشوفوا، كنت شرينا أنا والزوج un bureau pour nos enfants. كيما على بالكم ثاني، الديور في الغربة الصغار، alors on a décidé de le mettre dans le salon. Après درت فطور، كي كملت كامل الفطور رحت باش نجيب les enfants من l'école. كي جبتهم فطرنا، كملنا كامل، عاودت رديتهم على 1:30، عاود راحوا وانايا رحت الكارفور باش ندير les achats، وثاني حبيت نشري une plante، ودرت لكم des stories في الانستغرام وتيك توك باش تقولوا لي واش من la plante اللي مليحه. Alors ما تنساوش تابوني وتاكتيفيو la cloche وبارطاجيو وروحوا شوفوا la.